آخر خراب الشام تفضوا في دور بس ليلة العاشر بعد طفيها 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 خلصت ليلة مولى علي الأكبر ها آخر خراب الشام مولاي أعلى لك راح أقرأ لك على حبيبة قلبك وعزيزة قلبك رقية خيتك المدللة المحبوبة آخر خراب الشام ملقوا مني ومشابقي ويا الراس نامت رقاي الخيام الحد هاي الليلة الحد باكر بعدهم الزهرة بني هاشم بعد قمر بني هاشم موجود بوسط الخيام من الطيح خيمة قمر بني هاشم يعني بعد ما كضوه يعني العلويات يقضنها كلها بالظلام كلها بالخرايب شم خرابة بخرابة وآخر خراب الشام آه يا الشام آه يا الشام آه يا الشام ما لقوا مني ومشابقي ويا الراس نامت رقاي طفلة بعمر قداح فتح وريدها وقطر الندى نحسان يغفى على خدها تعرف عليش حسين أكثر يويدها شن أم ثلث سنين تقرب حميد قطعة وغصنها وذب الحسين قطعة وغصنها وذب الحسين نامت رقايا نامت رقايا نامت رقايا نامت رقايا مشي اليتيم شلون ويجات الأهل مشي اليتيم شلون ويجات الأهل
صوت حبيل وسموم والناقة هزلة اسمع قالوا عماها الراس قالوا عماها الراس قد ما تصد له وبين عليها الشيب ما كانها طفل وجروح ذنها تغفى على وانها وجروح ذنها تغفى على وانها نامت رقيا بس ما شمس تغيب وحش الخرابة إذ بتعب وتنام فوق التراب بس ما شمس تغيب وحش الخرابة إذ بتعب وتنام فوق التراب تقعدي بنص الليل تصرخ يا بابا تحلمي بحضن الراس والدم خضابه حال اليتيم شلون ما يبره همه جرح اليميس ستراب قلش ينايم جرح اليميس ستراب بالله شنايم زينب تقض الليل لجمة على لجمة كل ساعة تسمع صوت وينك يا عم كل ساعة تسمع صوت وينك يا عم ما تقدر تنوح ويتجل بالجروح نامت رقي تقل اخويا تمحنت والله بيتاما اخذني للقبر يا حسين وياك خويا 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 لا هي غبا يا خويا وحتى قول يرجع يلفون وانا غايب
واحد مدفون. كل من لها غايب تريده وانا غايب حزه وريده. حسين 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 مقصرين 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 مقصرين. إمامنا صاحب الزمان مو بمحرم كل أيام السنة يبكي دم دم. تعرف شنو يعني يبكي دم؟ بمن صارت منو قدر يسويها؟ مولاتي فاطمة نحيلة حزينة باكية معولة. مقصرين مقصرين مقصرين. مولاي أبا الفاضل يا قمر بني هاشم يا خزينة دخيلك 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 يا أبا الفاضل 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 دخيلك يا أبا الفاضل. دخيل مولاتي أم البنين دخيل مولاتي أم البنين دخيل مولاتي أم البنين. حزمينا مولاتي يا أم البنين حزمينا مولاتي يا أم البنين حزمينا مولاتي يا أم البنين. دخيلك مولاي يا علي ابن موسى الرضا دخيلك مولاي يا علي ابن موسى الرضا دخيلك مولاي يا علي ابن موسى الرضا. يا إمامنا الروف يا مهيج أحزان الطفوف مولاي باكر ليلة همكم وغمكم باكر ليلة التي أذلت عزيزكم. وأورثتكم الكرب والبلاء دخيلك مولاي. شد حزامنا يا مولاي ارحمنا يا مولاي. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من انصاره واحوانه وشيعته وخدامه وهب لنا رافته ورحمته ورضاه ودعاه وخيره يا الله. إلهي بحق إمام زماننا لا تحرمنا من مجالس الحسين لا تجعل في قلوبنا غير الحسين لا تفرق بيننا وبين الحسين طرفة عين. اللهم اجعل صرختنا في الدنيا والآخرة يا حسين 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 حسين. اللهم شافي مرضانا اقض حوائجنا ارحم موتانا ارحم شهدانا الى امواتكم جميعا ومن مات على الايمان تعجيل فرج المولى بحقه شفاء مرضى شيعته وقضايا حوائجه مموات المؤسسين خدام الحسين جميعا رحم الله من قرأ الفاتح مع الصلوات.